باهي السلام عليكم يا جماعة. في الفيديو اللي تعدى حكينا على النيسانس دو ميساج نيرفو والسونس دو بروباغاسيون نتاع بوتنسيال داكسيون، واليوم ان شاء الله باش نحكيو على ترانسميسيون سينابتيك. باهي هذيا هي السينابس، اما فما برشا مش فاهمينها ومش عارفين شنو هي السينابس. باهي السينابس هي الريجيون دانتراكسيون انتر دو سيلول نيرفوس والا انتر نيرون وسيلول مسكولير. باهي معناها البلاصه اللي باش يصير فيها الباساج نتاع البوتنسيال داكسيون. تصور لهنا مفهومه. السينابس هذيا الكل، الريجيون هذيا الكل تتسمى سينابس. باهي عندنا حاجات لازم تكون تعرفهم. عندنا البارتي هذيا الكل هي لا ترمينيزون اكسونيك اللي هي بوتون تيرمينال تاع النيرون بريسينابتيك. وعندنا هذيا اللي من هنا هذيا الكل هي نيرون بوست سينابتيك. باش يشدوا لي الحكايات هذوما بشويه بشويه تنقدم. عندنا لهنا هذايا هو لافونت سينابتيك اللي هو الاسباس ما بين النيرون بوست سينابتيك والنيرون بري سينابتيك. به نتصور لهنا نورمالمون كلها مفهومه. المهم لا نيرون بوست سينابتيك هي اللي باش تهز لانفورماسيون سو فورم الكتريك، واللي فورم الكتريك هما لي بي بي اس او و بي بي اس اي. به توا نفسروهم واحده واحده. به نتعدى لا ترانسميسيون سينابتيك. به لنا باش نفسرو ترانسميسيون تاع الميساج نيرفو اونتر دو نورون كيفاه تصير. احنا فسرنا قبل كيفاش يمشي بوتنسيال داكسيون في النورون، وقلنا من الدندريت يمشي للكور سيلولير للاكسون للبوتون تيرمينال. هيت نفسرو توا كيفاش يتعدى البوتنسيال داكسيون ما بين دو نورون عن طريق السينابس هذيا. به كيما قلت لكم هذه هي النورون بوست سينابتيك، هذه النورون بري سينابتيك، هذه لو بوتون تيرمينال. لهنا عندنا لي فيزيكول سينابتيك كونتونون لو نورو ترانسميتور اللي يكون يا جابا يا اسيتيكولين. به لهنا يجينا البوتنسيال داكسيون كيما قاعدين تشوفوا. مادامني مازلت في النيرون بري سينابتيك نحكي كان على لي كانو فولتاج ديبوندون، ما نجمش نحكي على اللي باش تشوفوهم في الممبران بوست سينابتيك اللي هما لا سي سي دي كانو شيميو ديبوندون. به خلينا لهنا متفاهمين اش باش يعملنا البوتنسيال داكسيون هذا. باش يعمل لنا اوفرتور نتاع لي كانو كالسيك اللي هما لي كانو فولتاج ديبوندون نتاع الكالسيوم. باش يعمل لنا ان اونتري نتاع لي زيون سي ا دو بلس اللي هما باش يتفكساو على فيزيكول اللي فيها لي نيرو ترانسميتور. واش باش يعمل لنا؟ باش يعمل لنا اكزوسيتوز اي ليبراسيون دو نيرو ترانسميتور. النيرو ترانسميتور هذاك كي باش يوصل للنورون بوست سينابتيك اش باش يصير فيه؟ باش يتفكسا على دي كانو شيميو ديبوندون. يصير لنا لونتري نتاع دي زيون لانا بلس، تصير البروباغاسيون، من بعد تصير اليميناسيون نتاع لاسيتيكولين وترجع كل حاجه لبلاصتها. انا لهنا خديت ليكزامبل نتاع لي كانو شيميو ديبوندون نتاع لانا بلس اللي هو نتاع لاسيتيكولين. ما خدمتش على الجابا، فسرتكم بالاسيتيكولين. نتصور مفهومه. به هنا نعاودوها. يجينا البوتنسيال داكسيون. شنو باش يصير لهنا؟ باش نحكيو على لي كانو فولتاج ديبوندون. باش يدخل لنا الكالسيوم. الكالسيوم هذاك باش يتفكسا على لي فيزيكول باش تصير اكزوسيتوز. وكي تصير لنا اكزوسيتوز يعني عندنا اون ليبراسيون نتاع النورو ترانسميتور اللي كي باش يخرج باش يمشي يتفكسا على الممبران بوست سينابتيك. ولهنا باش تصير لنا لي زيشانج ايونيك وتنحكيو عليهم بشويه بشويه على حسب لي فورم الكتريك. ما عادش اسمه ان بوتنسيال داكسيون، باش يولي اسمه ان بوتنسيال بوست سينابتيك كو سو سوا اكسيتاتور والا انيبيتور. به لهنا واضحة. به لي تيب دو كانو اوفير لهنا باش نحكيو على الممبران بوست سينابتيك موش لي بري سينابتيك. البري سينابتيك انساوه. به لي تيب دو كانو اوفير عندنا لي كانيو شيميو ديبوندون، هذه متفاهمين فيه. بالنسبة للاسيتيكولين ديبوندون للانا بلس، وبالنسبة للجابا ديبوندون كو سوا للكا بلس والا للسي ال موان. به نتصور واضح. ولهنا كل نورو ترانسميتور عندها الرول متاعها. عندنا لاسيتيكولين هي تجينا في السينابس اكسيتاتريس اللي باش تعمل لنا ان بوتنسيال بوست سينابتيك اكسيتاتور. وعندنا لا نورو ترانسميتور الجابا باش تجينا في السينابس انيبيتريس اللي هي باش تعمل لنا ان بوتنسيال بوست سينابتيك انيبيتور. نورمالمون هذوما حاجات واضحه ما نتحقش برشا تفسير. به
la potentiel postsynaptique excitateur contre le potentiel postsynaptique inhibiteur. باهي شنو الفرق ما بيناتهم؟ بالهنا خلي نعملو هكا باش يجينا ان ميساج نيرفو، ميساج واحد ما عند النورون هذيا تخزروا لهمش البي والسي هذوما باش تحققهم من بعض. شي يجينا ان ميساج نيرفو شنو يعمل لهنا؟ لهنا عندنا الاير هي لاكسون نتاع النورون باهي شوفوا النورون لهنا هاكا عندنا ان بوتونسيال داكسيون هكا ولا لهنا الاير 2 هما لي دندريت لوسيلوغراف كما محطوط على الدندريت. لهنا كي نجي نشوفوا شنيا فما عندنا هكا ان بوتونسيال طلع شويه قرب من الزيرو هكا ولا لا، وكيف في الاير 3 اللي هي لو بروميير نو دو رانفيي نشوفوه زاد مازال قريب شويه للصفر. دونك لهنا شنو نحب نقول لكم اللي بوتونسيال بوست سينابتيك اكسيتاتور هو وقت يقرب للصفر. ولهنا خلينا نشوفوا في البي جينا ان بوتونسيال داكسيون كما تشوفوا في الدندريت نشوفوا كيفاش لهنا شعمل لهنا بعد على زيرو. ايش معناها؟ معناها هو بوتونسيال بوست سينابتيك انيبيتور، معناها كل ما يقرب للصفر يتسمى اكسيتاتور، كل ما يبعد على الصفر يتسمى انيبيتور. واضحه هذه. لهنا l'intégration des potentiels post-synaptiques par le neurone post-synaptique. لهنا نورمالمون الناس كلها تعرف اللي نورون واحدة تبدا كونكتي بعشرات الالاف نتاع لي نورون. معناها لهنا عندنا النورون هذيا واحدة هذيا كونكتي ما بين نورون واحدة اثنين ثلاثة. فهمت؟ لهنا كيفاش باش يصير كي يجيوها ميساج يجيها بوتنسيال داكسيون من هنا ويجيها بوتنسيال داكسيون من هنا ويجيها بوتنسيال داكسيون من هنا، كيفاش النورون باش تنجم تفهمهم؟ لهنا عندها النورون رول اسمه رول انتجراتوار اللي هي تنجم تنتجري وتتراتيهم وتعديهم سو ان ميساج نيرفو اخر. ولهنا عندنا دو رول انتجراتوار اللي هما اللي قلت لكم كيف هذيا اللي هي تسمى لا سوماسيون سباسيال وهذه تتسمى لا سوماسيون تومبوريل. باهي شنو الفرق ما بيناتهم؟ هذه نورون واحده كونيكتي برشا دي نورون واللي هما باش يبعثوا لها كل واحده باش تبعث لها ان ميساج نيرفو. لهنا نورون واحده اما باش تبعث لها بليزيور ميساج نيرفو، معناها باش تبعث لها ميساج نيرفو وراها ميساج نيرفو وراها ميساج نيرفو، معناها لاريفي دي ميساج نيرفو بري سينابتيك سكسيسيف باش تبقى تبعث. باهي نتصور لهنا مفهومه وتنفسرها شوي بشوي. باهي لا سوماسيون سباسيال. باهي لهنا لا سوماسيون سباسيال كيفاش؟ باهي احنا في التجربه لهنا اش عملنا؟ ماخذينا في النورون بعثت لها ميساج اللي لقيناه بي اس او، والبي بعثت لها ميساج نيرفو ومن بعديك ولا ان بي اس اي. في السي بعثت لها ميساج ولا ان بي اس او. في الدي بعثت لها ان ميساج ولا ان بي اس او. لهنا كيفاش باش تصير لا سوماسيون سباسيال؟ احنا باش ناخذوا الا والبي. باهي نشوفوا لهنا الا والبي واحده اكسيتاتور وواحد انيبيتور. لهنا كي نشوفوا في الار 3 او نيفو دو بروميير نو دو رانفيي نشوفوا عندنا جوست ان بوتنسيال صغير اللي هو ما وصلش للسو، دونك ما فهمش ديكلونشمون نتاع بوتنسيال داكسيون، دونك الميساج نيرفو باش يمشي على روح. توا نشوفوا نتاع الا و سي اللي هما دو اكسيتاتور جاوها شنو باش تصير؟ لهنا قرب اكثر للموان 50 للسوي مي ما ديكلونشي لناش ان بوتنسيال داكسيون خاطر ما وصلش للسوي. باهي توا نزيدو نعملو الا والسي والدي اللي هما كلهم دي بوتنسيال داكسيون اكسيتاتور ونشوفو شنو باش يصير. لهنا في اول نو دو رانفيي كابتلنا ان بوتنسيال داكسيون، دونك لهنا اش عملت النورون؟ جمعت لي بوتنسيال اللي جاوها الكل. يعني تحبك تفهم اللي لا سوماسيون سباسيال وقت اللي يجيونا دي بي اس كو سوا انيبيتور ولا اكسيتاتور سيمولتانيم في نفس الوقت ما عند برشا دي نورون اخرين، معناها يجونا دي بي اس من دي سينابس اخرين، ولهنا هي باش تجمع اسكو ال va déclencher un potentiel d'action والا ماهيش باش déclencher un potentiel d'action. نزيدكم حاجه واحده، لهنا عندنا البي باش تعطينا ان بي اس اي والسي والدي باش تعطينا ان بي اس او باش نشوف شنو باش يصير. لهنا جمعتهم
مي ما عطاتنيش ان بوتنسيال داكسيون. هذه هو واش نحب نقول لكم، ديما تجمع لي بي بي اس اللي يجيوها وتشوف اسكو باش ديكلونشي لنا ان بوتنسيال داكسيون في البريمير نو دو رانفي يعني في الاكسون، والا ماهيش باش ديكلونشي لنا ان بوتنسيال داكسيون. بيه نورمالمون هذه واضحه. عندنا زاد لا سوماسيون تومبوريل. باهي لهنا لا سوماسيون تومبوريل هي شنيا؟ هي وقت اللي تجينا دي بي بي اس سكسيسيف مع عند نورون اخرى بركه. باهي لهنا خلينا نجربو. لهنا باش يجينا عندنا النورون هذايا باش تبعث لنا ميساج برك. اوب ان بي بي اس او قرب للزيرو، اما ما ديكلونشلناش ان بوتنسيال داكسيون. لهنا نزيدو نبحثو دو ميساج باش يبقى يجمع، مي ماهوش باش يديكلونشي. توا اخس 3 ميساج ورا بعضهم، جمعهم وديكلونشي لنا ان بوتنسيال داكسيون. نتصور مفهومه وواضحه على الاخر. المهم الوقت تكون لي بي بي اس او سكسيسيف هذوكم فون ساديسيوني باش تجمعهم النورون، سوا elle va déclencher un potentiel d'action soit non. باهي نتعدى. Une neurone réalise la sommation spatio-temporelle des multiples messages qu'il reçoit. La sommation est spatiale lorsque des PPS apparaissent simultanément au niveau des différentes synapses. معناها من برشا دي synapses. Ou la sommation est temporelle lorsque des PPS successifs vont s'additionner. واضح. Mais dans la condition physiologique, les deux sont presque toujours associés, d'où le terme spatio-temporel. ديما يجيو بريسك مع بعضهم. باهي توا بقى لي كان باش نفسر لكم البلاك موتريس ويوفا الكور نتاع الريفلكس ميوتاتيك. باهي لا ترانسميسيون نتاع البلاك موتريس هذه الميكانيزم تاع كونتراكسيون مسكولير، هي راهي نفس الحكايه بين لي سينابس، من مره هذه ما بين نورون وسيلول مسكولير اللي باش تعمل كونتراكسيون. لهنا كيما تشوفوا هذه سيلول نيرفوس، لهنا باش يجينا ان بوتنسيال داكسيون. ايش باش يعمل لهنا؟ كيما العاده باش يحل لنا لي كانو فولتاج ديبوندون، باش يدخل الكالسيوم باش يتفكس على الفيزيكول سينابتيك اللي باش تعمل لنا ليبراسيون تاع النورو ترانسميتور اللي باش يخرج باش يمشي للسيلول مشكولير باش يتفكس على لي سي سي دي نتاعو وبعديك يعمل لنا الكونتراكسيون. به هكا في كور ريفلكس ميوتاتيك. نتقابلوا في فيديو جاي، دونك استناو ان شاء الله نخلط نحضر لكم لي كور الكل قبل ما تجيكم البريود دو ريفيزيون. تنساش تعمل ابوني جيم وبارتاج للفيديو وان شاء الله بنجاح.